Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne. Toujours avec le code général des impôts. هذا chapitre غادي نشوفوا l'article numéro 6 donc اللي كيهضر ليا على les exonérations يعني الإعفاءات. كنعرفوا أن les exonérations فيهم soit des exonérations permanentes يعني إعفاءات دائمة ou bien des exonérations temporaires يعني إعفاءات مؤقتة. هذا chapitre غادي نشوفوا les exonérations permanentes يعني الإعفاءات الدائمة. Bien sûr, l'article numéro 6 nous cite beaucoup des personnes qui ont exonéré de l'impôt de façon permanente de l'impôt sur les sociétés. Maintenant, on va essayer de voir les principaux personnes exonérées dans la vidéo. Donc, عندي هنا exonération permanente يعني إعفاءات دائمة ما كيخلصوش الضريبة على الشركات sont totalement exonérés de l'impôt sur les sociétés. قال لي les associations et les organismes légalement assimilés à but non lucratif يعني الجمعيات والهيئات اللي ما عندهمش واحد الغرض ربحي c'est-à-dire ان لا كونستيتيوشن ديال هذه لي اسوسياسيون وديال هاد لي زورغانيزم عندهم واحد لو بوت سوسيال سواء انهم كيقدموا اعمال خيريه طونك ما عندهمش ان بوت لوكراتيف دونك بيان سور يكونوا خارجين من نطاق الضريبه على الشركات. عندنا لي اسوسياسيون بوزاج دي زو اغريكول يعني شركات استغلال المياه الفلاحيه خارجين من نطاق الضريبه على الشركات. عندنا لا فونداسيون الشيخ زايد بن سلطان. عندنا لا فونداسيون محمد 5 بور لا سوليداريتي يعني مؤسسة محمد الخامس للتضامن. عندنا لوفيس ناسيونال دي زوفر يونيفرسيتير سوسيال يعني مؤسسة الأعمال الخيرية أو الاجتماعية يعني دونك عندها عمل خيري واجتماعي يعني ما يمكنش أنها تخلص الضريبة على الشركة. عندنا لي كوبيراتيف يعني التعاونيات et leur union يعني légalement constituées dans les statuts. Cette exonération accordée dans les conditions prévues à l'article 7 paragraphe 1. هنا قال لي أن الجمعيات كيكونوا خارجين من نطاق الضريبة على الشركات مي ا كونديسيون كو ان باردون التعاونيات كيكونوا خارجين من نطاق الضريبة على الشركات مي ا كونديسيون كو ils doivent respecter certaines conditions. هاد لي كونديسيون هادو مذكورين في الارتيكل نيميرو 7. دونك ملي غادي نوصلوا للارتيكل نيميرو 7 غادي نعرفوا شنو هما هاد لي كونديسيون هادو اللي يمكن يعتمدوا عليهم لي كوبيراتيف باش يكونوا خارجين من نطاق الضريبة على الشركات يكونوا exonérés de façon permanente. عندنا نيميرو 7 قال لك هنا لي زيكسبلوطاسيون اغريكول يعني الاستغلالات الفلاحيه او بيان المستغلين اللي كيستغلوا او بيان الشركات الفلاحيه اون جينيرال réalisant un chiffre d'affaires annuel inférieur à 5 millions de dirhams au titre de leur revenu agricole. هنا on parle de revenu agricole يعني المداخيل الفلاحيه tel que défini à l'article 46 C. Cette exonération ne s'applique pas aux autres catégories de revenus non agricoles. نشرحوا بعد الباراجراف الاولى تيقول لي هنا ان الاشخاص اللي كيديروا الاستغلالات الفلاحيه وعندهم واحد لو شيفر دافير اللي قل من 5 مليون ديال الدرهم راه كيكونوا خارجين من نطاق الضريبه على الشركات. يعني طونك عندهم واحد لو شيفر دافير قل من 5 مليون ديال الدرهم راه ما تيخلصوش لامبو سور لي سوسيتي. هنا بيان سور كيف قلنا كنهضروا على الريفوني اغريكول. Exonération ne s'applique pas aux autres catégories de revenus non agricoles réalisés par les sociétés concernées. C'est-à-dire أن واحد الشركة عندها revenu agricole وعندها d'autres revenus. C'est-à-dire عندها revenu من l'industrie يعني كدير l'industrie ou bien كدير la commercialisation des autres produits. هنا bien sûr ما يمكنش أنني نابليكي هاد l'exonération على les autres activités de la société. C'est-à-dire أن l'exonération ne s'applique que là le revenu agricole. Les autres revenus تيكونوا toujours imposables ou bien خاضعين لنطاق الضريبة على الشركات. Toutefois, lorsque le chiffre d'affaires réalisé au cours d'un exercice donné est inférieur à 5 000 dirhams, l'exonération précitée n'est accordée que lorsque les 10 chiffres d'affaires est resté inférieur à ce montant pendant trois exercices consécutifs. C'est-à-dire أن واحد الشركة 2018 خلصت وبيان خرج لها واحد شيفر دافير ديال 7 مليون ديال الدرهم. بيان هاد الشركه كدير عندها واحد ريفوني اغريكول خرج لها واحد شيفر دافير ديال 7 مليون ديال الدرهم. دونك 7 مليون ديال الدرهم غتخلص عليه بيان سور لامبو حيت كبر من 5 مليون ديال الدرهم. سيبوزون كو انها بوندون لي 3 زون كي سوي خرج ليها ان شيفر دافير ديال 5 مليون ديال الدرهم. يعني 2019 4 مليون ديال الدرهم، 2020 3 مليون ديال الدرهم، 2021 5 مليون ديال الدرهم.
هنا بيان سور ما غتبقاش تخلص لامبو في ليكزارسيس كاتريام، يعني 2022 ما غاديش تخلص لامبو. علاش؟ حيت في لي زيكزارسيس 2021 و2019 و2018 2020 و2019 كان عندها ان شيفر دافير inférieur à 5 مليون دو درهم.